بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بيكم حبايبي في قناتكم اطبخ ودبر ووفر مع بناتي. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. ربنا يعود علينا الايام بخير يا رب، وعيد فطر مبروك علينا جميعا يا رب. ربنا يرفع عنا البلاء كده بحق الايام اللي هي مفترجه فعلا عند ربنا دي. ادعوا كده ان شاء الله ربنا يكرمنا باذن الله يا رب كده، ويزح الغمه وحرر يا رب كده فلسطين والقدس وكل حاجه يا رب كده، وانتقم من كل ظالم ان شاء الله يا جماعه. احنا باذن الله النهارده الفيديو بتاعنا ده يعني فيديو الحمد لله يمكن يكون مختلف شويه عن الفيديوهات اللي نزلتها قبل كده. بس هقول لكم انا عملت ايه. الحمد لله رب العالمين ان الجو طبعا حر وشمس جامده قوي قوي. فبصراحه انا الطيور عندي صعبانه عليا، بس خلاص. برضو غير الشتاء، يعني الشتاء لا، الشتاء بيبقى اصعب طبعا، لان في الشتاء بيبقوا متبهدلين من الميه وكلام من ده. انما هنا الوقت صعبانين عليهم الشمس، بس لهم اماكن بيدخلوا، يعني بيدخلوا الاوضه طبعا اللي هي ديتي. بيدخلوا الاوضه هنا دي بيعملوا بيدخلوا عشان يتداروا من الشمس. بس برضو سبحان الله يا رب ما كانش في دماغي ان انا هعمل اي حاجه خالص. انا لما شفت هوريكم. شفت طبعا زي ما انا بوريكم كده يا جماعه. انا بكبر بس الصوره علشان تشوفهم. البيت اللي قصادي او اللي على جنبنا يعني عنده النخل دي زي ما انتم شايفينه ما شاء الله، ربنا يبارك له يا رب. النخل عندهم اهوت زي ما انتم شايفين عالي قوي، ففيه الخوص بتاعه والجريد بتاعه اللي هو جريد النخل اللي فوق خالص ده الاخضر ده الخوص بتاع النخل والجريد بتاعه. المهم هم بينظفوا بقى النخل، وجايبين واحد عمال يشيل لهم الحاجات ديت علشان في حاجه اسمها ايه، بيعملوا حاجه يعني بيجهزوا النخله ان شاء الله ان هي تطرح بقى، تدكير للنخل وتنظيف للنخل وكلام من ده. فالمهم هم جايبين بقى الخوص بتاعهم ده رموه قدام البيت وخلاص. انا قلت بصراحه ان هم هيبيعوه لان لقيته كميه كبيره قوي، فاسكت. قلت مش هقول لهم حاجه طالما ان هو، لان هو طبعا بيتباع يا جماعه، بيتعمل منه حاجات كتير قوي. الخوص ده يا جماعه بيتعمل منه الكارينه اللي هي بتاع التنجيد بتاع الصالون والانتريه والحاجات دي، الكنب بتاع الكنب يعني. ده بيتعمل من الخوص ده، بيدخل المكن وبيطلع منه زي كارينه كده، بيطلع منه الكارينه. ويمكن طبعا الناس اللي هي بتشتغل في الموبيليا او في الحاجات اللي هي بتاعه التنجيد الصوانين والحاجه دي هيبقوا عارفين اللي انا بقوله. المهم ان انا بقول لكم، فبيتاخد يعني الناس بيشتروه علشان بيعملوا منه حاجات زي دي. فالله يكرمهم يا رب. انا لقيتهم بيرموه، ما مش عايزينه يعني. انا افتكرت ان هم سايبينه كده علشان كان الكلام ده طبعا قبل العيد. قلت خلاص هم سايبينه قدام البيت كده عشان حد هيجي يشتريه، فما جاش حد اشتراه ولا حاجه، ولقيتهم بيشيلوه يرموه. قلت لهم طيب انتوا مش عايزينه؟ قالوا لي لا. قلت لهم طيب خلاص انا هاخده علشان هغطي بيه الطيور عندي. قالوا خلاص يا ريت اهوتي. فالمهم خدناها يا جماعه، نظفناها. اقول لكم عملت ازاي. اهو انا جبت لكم واحده يا جماعه، هي خوصه هيتي. طبعا الله يبارك لهم يا رب اللي نظفوه يا رب بحق جاه النبي. اهو اتنضف كده. الخوص ده اتشال منه السل ده كده اهو. والخوص واللي بحالها بقى هي الجريد بحاله كده اهو عندي. والمهم طلعنا الحاجات ده على السطح اهو زي ما انتم شايفين. وقلت خلاص هعمل به عشه اغطي بقى، لان طلعت طبعا هنا للفراخ والبط. لقيت طبعا بيتلهفهم. الجو حر عليهم قوي قوي قوي. عايزين يقعدوا هنا في السطح، طبعا ان السطح واسع، بس الحر شمس او الشمس جامده عليهم، فما همش قادرين يعملوا بينهجوا كده خالص من الحراره. حتى لما بحط لهم الاكل والميه، طبعا الاوضه بتعتبر ضيقه عليهم على ان احط لهم الاكل والميه، لان انا بحط الاكل في حاجه كبيره يعني. انا بحط الاكل ده في الطشت الكبير خالص ده وكلام من ده. فاحط الاكل واحط الميه جوه، وكمان احط البط والفراخ، هيبقى المكان ضيق عليهم قوي. فهم عايزين يفضلوا يبقوا في السطح، في المكان كبير عليهم، وفي نفس الوقت كمان يبقى متغطي او متداري من الشمس، لان الشمس حرقه عليهم قوي. فالحمد لله رب العالمين عملنا لهم ديت النهارده كده زي ما انتم شايفين اهو. بس هي لسه محتاجه حاجات برضه هتتعمل. بس السقفيه كلها اهي سايبينها، بس لان انا قلت ربنا يا رب يبارك له يا رب بحق جاه النبي. اللهم بارك له يا رب اللي عملها لي. يشفيه يا رب، يشفيه ربنا من عنده. عملها لي كده. انا قلت له بصراحه كان بيطلع فيها بيطلع الخوص ده عندي، وقلت له طب اعملها لي كده. فعملها بقى
زي ما انتم شايفينها كده، بس انا عايزاها من لان ما اقدرش ان انا اوطي كده ادخل الفراخ كده او البط وهي كده، لان المسافه قصيره قوي. فقال لي هو هينشف بس شويه، لان لسه طبعا الجريد ده اخضر. قال لي هو ينشف بس شويه كده وبعد كده هيرفعها لي، لان ما انا مش متوفر عندي خشب. وانتوا عارفين ان احنا الوقت طبعا في ايام عيد وكلام من ده، ما فيش اي محلات فاتحه، ما فيش اي حاجه. قال لي انا مش متوفر عندي خشب الوقت على انه يرفع لي بيه السقف بتاع الخوص ده. فالمهم قال لي لا، يعني في عندي واحده بس يا جماعه هيتي اهي، خشبه كبيره هيتي، بس مش كبيره قوي برضه، على قد مساحه الحجم بتاع الجريده نفسه. فالمهم لصمناها كده اي حاجه بس علشان الطيور عندي تدخل تحتها. وطبعا مع الحاجه دي لما تنشف كل الحاجه دي اعرف اشيلها كده اهو. وهندخل هنا باذن الله، المكان واسع كبير خالص اهو. فالمهم انا من ساعه ما عملته طبعا ما شاء الله، عارفين اللي يعني سبحان الله والله، بقول له قلت له طبعا هو كان عمال بجد الله يبارك له يا رب، عمال يصب ميه يا قلبي ان الجو حر عليه جامد. قلت له والله ان الله يرحمها كانت تقول لي يا بنتي ده حيوان اخرس وهيدعي لك. طبعا ما فيش الحيوان الاخرس ما بيدعي، ما بيتكلمش ولا بيدعي، بس الله يرحمها ما معناه يعني ان الحيوان الاخرس طالما ان انا بعمل ثواب في حيوان اخرس ربنا هيديني الجزاء، لانه شايف ان فعلا انا بنجد حيوان اخرس اهو. فالحمد لله رب العالمين. فانا بقول له الكلمه دي. فالمهم ربنا يا رب ما يحرمه من صحته، عملها لي زي الفل اهي. بس بقول لكم لسه طبعا حكايه ان انا هعليها شويه بس اما نلاقي حاجه بقى يعني. بس النهارده عملنا بايه يعني عارفين اللي من ما فيش عملنا اي حاجه خالص كده وخلاص. عملت سقفيه كده، سقفيه حلوه خالص اهيتي زي الفل. ديت هتبقى لهم ان شاء الله، ده بقى في الصيف. وربنا يعيني يا رب كده ويرزقنا بحق جاي النبي. اللهم ارزقنا يا رب ان شاء الله، علشان يعيننا ربنا وما يجيبش حاجه وحشه باذن الله. انا في نيتي ان شاء الله ان في خلال يعني على الصيف اللي احنا فيه او في نهايه الصيف كده اكون عملت ان شاء الله السقف بتاع السطح اللي هو ايه الصاج ده يا جماعه، على ان بقى يبقى يعني يحمي اكتر في الشتاء، لان الشتاء طبعا بيبقى بهدله جامد على الطيور عندي. وانا قلت لكم الكلام ده قبل كده. فيا رب يا رب ما يجيبش حاجه وحشه ويعيننا ربنا ويرزقني كده يا رب، بان فعلا ان انا اقدر اعمل السطح كله بالصاج ده، علشان احمي السطح طبعا اولا كمان زي ما بقول لكم، والطيور بتاعتي كمان. فالوقت حتى بقول لاولادي بيقولوا لي بلاش يا ماما ومش عارفه، قلت لهم يا جماعه ده حتى انا هحمي كمان السخونيه اللي بتنزل لنا يا جماعه من السطح. يعني الخوصه ديت او العشه الوقت اللي معموله دي هتحمي كمان السطح كمان من ان يبقى السخونيه بتاعه السطح بتجي لنا تحت كمان واحنا قاعدين في الشقه. فقلت لهم هتبقى حلوه لنا وللطيور كمان. فالحمد لله رب العالمين انا عملت النهارده العشه زي ما انتم شايفينها كده. ربنا يعيننا يا رب. بس انا مش هقدر، انا بقول لكم مش هقدر. انا بالنسبه لي انا هحط الاكل للطيور على الباب هنا كده وهم يدخلوا بقى براحتهم. بس بقول لكم لان انا ما هقدرش ادخل تحت العشه دي عشان ركبتي وكده، ما اقدرش اوطي عشان ما بقاش تقل جسمي على ركبتي وانا ما اقدرش. فالمهم انا حبيت اقول لكم شايفين يا جماعه بسم الله ما شاء الله الله اكبر، هي عشه كبيره قوي اهي. العشه من الحيطه ديت اهي، من الحيطه لحد الحته الجنب الثاني اهو لحد الخص الثاني يعني اهو. انا بصراحه كنت هصور وهو شغال، بس هو ما رضاش، قال لي لا بلاش انا عايز اخلص ومش عايز اظهر في الفيديو وكلام من ده. فقلت له طيب خلاص. طبعا احترمت رغبته كتر خيره، ربنا يكرمه يا رب. هو عمل طبعا الحاجات دي كده، قاعد يعملها مع اولادي، ربنا يسعدهم يا رب كده ويكرمهم. فبقول لكم انا مبسوطه قوي بصراحه النهارده بالعشه ديتي، علشان خاطر اني بقول لكم يعني هتداري بس او تعمل هتخلي بس الجو يبقى هادي شويه كده، او الشمس تهدى شويه عند الطيور. فربنا يكرمنا باذن الله يا رب كده. وبقول لكم من حاجه بسيطه، من حاجه بتترمى هيتي مش ملهاش لازمه، بس عملنا منها حاجه كويسه هيتي. وان شاء الله ربنا يكرمنا يا رب ونشوف احسن واحسن ونعمل اكتر واكتر ان شاء الله. بس بالله عليكم بالله عليكم يا جماعه يعني افتحوا نفسنا كده ان احنا نبدا في الفيديوهات اكتر واكتر، واعمل فيديوهات اكتر ان شاء الله. فادخلوا وحطوا اللايك ان شاء الله، واشتركوا في القناه اللي مش مشترك، وربنا يسهل لنا باذن الله ونتقابل دايما على خير يا رب. النهارده الفيديو يعجبكم وتكونوا خدتم ولو فكره بسيطه من ان احنا نعمل حاجه زي دي كده للطيور بتاعتنا، علشان الحر طبعا اللي جامد قوي. ولسه كمان يا جماعه احنا لسه نعتبر ما بداناش في الحر الحقيقي بقى، اللي هو طبعا شهر 7 و8 ده بيبقى صعب قوي. فربنا يكرمنا باذن الله يا رب وما يخسرنا في حاجتنا ابدا ان شاء الله. نتقابل على خير دايما. سلام عليكم.